Salam, معكم Iman Chaouki, j'ai 19 ans. Je suis jeune arbitre. J'ai un amour pour la passion. Pour moi, c'est une passion avant d'être une discipline. Depuis que j'étais toute petite, كنبغي tout ce qui est foot, tout ce qui est terrain. Je suis un peu agitée dans le domaine du sport. En même temps, j'étudie. كنقرا en droit français. وصراحه كنصح اي بنت تمشي لسو دومين تاع الدغوا تاع لاربيتراج باسكو هاد الدومين لا بلوبار تاع البنات ما كيمشيوش ليه كيقولوا هادشي غير للدراري التيران فيه غير الدراري هادشي كره تاع الدراري لا سي با فري شي حاجه ما كيمشيوش ليها البنات بزاف شي حاجه مخلينها ابار ما مسوقينش لها البنات قربينا اكثر لاربيتراج في الدراسه ديالو l'arbitrage كنقراوه d'abord في une école 2 ans après كنمشيو للتيران كنديرو un peu on peut نسميوه stage 1 an après كتكوني في la ligue après la ligue tu arbitres des matchs officiels 5 ans 4 ans في la ligue tu postules la fédération. Moi maintenant, je postule la fédération. On attend juste le concours. D'abord, on passe par le concours, écrit comme physique. Après, on tient les matchs. Les matchs qui sont parfois drari, parfois blanc. On a une petite difficulté parce qu'ils sont tirés pour le drari. Les joueurs drari, le jumhur drari. كلشي دراري لاعبين معاك دراري t'es la seule fille au terrain ça doit un caractère tu dois être posé au terrain sinon tu vas avoir de gros problèmes mais صراحة هذا الدومين كيربي فيك واحد الشجاعة واحد ان فور كاركتير كيتواجه اي واحد حتى واحد ما يقدر يدوي معاك حتى واحد ما يقدر يزعم عليك بصح on trouve des problèmes au terrain. أنا في الأول بديت في المدرسة الفوت كان البروف تاعي تاع السبور مسيو لواد كنوجه ليه الشكر من هنايا كنت معاه من بديت الفوت أصلا. Après on a intégré une équipe de foot. من بعد je me suis dit علاش ما نبدلش انا كاع الفوت ونمشي للاربيتراج ان دومين اللي البنات ما كيفكروش فيه كاع فاش مشيت للاربيتراج جي تروفي باللي كاينه واحد لامبيونس زوينه تماك من هنايا كنوجه الشكر للمسيو الحراري مسيو الناجم كلشي لو ستاف y compris مسيو رضوان جيد notre arbitre international اللي كان هو الاول اللي مساندنا في هذا الشيء كامل. Il tenait nos entraînements في الأول et tout. أنا لو كا تاعي أنا ساليت القراية قريت 2 ans تاعي وصلت لا ليغ maintenant ساليت لا ليغ un peu près presque ساليت لا ليغ تفات لا فيدراسيون j'attends parce que la fédération تعطي الأوكي تاعها باش نمشيو ندوزو. Inch'Allah, je passe la fédération, je passe arbitre national. Maintenant, je suis arbitre régional. Mon premier match, c'était Anza. C'était le terrain de Anza. C'était drari. C'était un match de garçons. كانوا صراحة هما كانوا كبار عليا. وانا فاش دخلت التيران تخلعت شي شويه اش غادي ندير كيفاش يلا خرجت من القرايه واش لا براتيك بحال القرايه صراحه بحال tu dois apprendre la loi ou tu l'appliques sur le terrain 20 minutes après même pas 10 minutes 15 ça fait je me suis lâchée قدرت نلعب à l'aise جريت à l'aise كلشي كان مزيان. Mon deuxième match, troisième, quatrième et tout, c'était bien. Parfois, tu perds un peu la confiance en toi au terrain, mais tu te ressaisis.
ما فامي هما اللي كانوا مسانديني في هذا الدومين، هما اللي كانوا كيشجعوني اشاك فوا. بعض المرات انا جو ريمي سا اون كيستيون، هما تيقولوا لي لا خصك تزيدي، خصك تافونسي، تو فا اريفي، غادي توصلي. سيتي مون بير ما مير اوسي كانوا وقفوا معايا في هادشي بزاف. اشاك فوا جي دي ماتش بعاد، جو تروف مون بير، جو تروف ما مير بري دو موا. ماشي ديما كنلعب في الجواي، ماشي ديما كنلعب قريبه، بارفوا سا سوا في طراس القليعه، دي بلاص اللي خاص ضروري يكون معايا شي حد فيهم. في الاول مي ابري سي بون، ابري جي بري لابيتود، ساعات نقدر نمشي بوحدي. في الاول ضروري كيخص شي واحد يكون مساندك، شي واحد يكون حداك، شي واحد يشجعك، شي واحد اللي يوقف معاك، شي واحد يمشي معاك للتيران يبقى واقف معاك، كتشوفيه كترتاحي. مي ابري كلشي كيولي هو هذاك، كتبقايش قاعد براسطيهم صافي. انا تقدروا تحطوني في التيران وتمشي، بعد مرات انا نقدر نمشي بوحدي غير نتوما ارتاحوا. باقي شويه دابا واش انت بنت كتمشي للتيران اي تو، تنقول لهم ما كاينش فرق بيني وبين الدري اللي كيحكم، كنا بحال. مي من بعد صافي تقبلوها، ما عندهم ما يقولوا، قال لي سي بيان. شي وحدين كاع فيهم فكروا يديروا تاهما لاربيتراج من بعد، شافوا باللي تي اون بون سونتي، سبور كيرجعك اون بون سونتي. اون فوا ليسبري تيكون موتيفي، لو كور ديريكتومون تيولي موتيفي، اي كيعطيك واحد الراحه، كتشوفي راسك كتريني محركه، كترتاحي، كتعطيك واحد لا فورس. كنشكر الاعلام زوم نيوز اللي كيشجعوا الشباب على اي حاجه كيديروها. اون ريزومي كنشكر مي بارون اون بروميير ليو، كنشكر لو ستاف كله d'arbitrage, كنشكر nos entraîneurs, où je suis là pour n'importe quelle personne باغا تدير l'arbitrage, que ça soit moralement ou là socialement ou tout. Bon, pour moi c'est quelque chose qui mérite تكافحي على وديتها، parce que finalement ان شاء الله la personne غتوصل لشي حاجه بغاتها. وانا جو سوي لا سول في ما بين جوج دراري في لا فامي، وما عمرهم حسسوني باللي انا بنت وهما دراري. ils ont toujours été près de moi في هادشي اللي كندير، ils m'ont toujours encouragé. ديما كانوا كيقولوا لي حنا ما تقدرناش نديروا هذا لاربيتراج، انتي درتيه، انتي وصلتي، حنا دراري وما درناش، انتي بنت ودرتيه. وزعما صراحه ما عمري حسيت بداك انا بنت وهما دراري، ما عمرني. ديما كانوا كيساندوني في اي حاجه كنديرها، ديما كانوا في جنبي. و كنشكر كلشي، وكنشكر مي بارون، خوتي، تو الموند، كلشي اللي كاينين في لا ليغ، تو الموند. ما تنساوش ديروا ابوني لاشين وتفعلوا زر الجرس.